هلا ومرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ رجعت لكم فيديو جديد معلم. خلونا نتفق اتفاق يكون هيك شوي جميل خفيف لطيف. وصلوا لي هذا الفيديو 100 like حتى اضل عم نزلكم فيديوهات تدعموني فيه. موضوعنا اليوم لسان سمك نزلت اغنية، ومن اول يوم لها صارت ترند. فيديوهات يلي عاملين عليها الناس على التيك توك صارت اكثر من 15,000 فيديو. easy، هي لسان طبعا. تخيل انا عامل غنية رح تجيب نفس المشاهدات؟ طبعا لا، رح تجيب 1.5 مليون مشاهد. طبعا انت مفكرني اذا قال لك تجيب 6 مشاهدات، 2 ابو احمد السمان جابهم وانا وحده، و3 من حسابي المزيف وامي وحده. لا okay ما لنا فيها، خلينا نروح على الغنية. يلا على التيك توك. okay يا جماعة، طبعا هي بيسان نزلت البرومو تبع غنيتها وكل هاد صار عليه، فهي انه على اساس حماس اوه ايه بس تنزل الغنية يروحوا كلهم على اليوتيوب حتى يشوفوها، يعني مثل ما عم بيعمل واحد صاحبنا بعرفه. ليس هي البرومو جاب 15,000 فيديو واحد عمل عليه. طيب تفضل. عايشين الشهرة وهم ونحن بسماها نجوم، يا خلي خلاني وين وين هالغوام. الله الله الله، ايش هالحركة بنت الكلب هي. واحد امير الاحزان بارك لحاله على النهر، وجت هي شايلته ومشيت. السر في النهر عجب، اروح اقعد عند النهر. نشفت دموع العين عم حارب لحالي، خلي خلي شهرة وهم ونحن بسماها نجوم، يا خلي خلاني وين وين هال. هي بيسان حرام ها ملتزمة، الله يرحم وقت كانت تقول حجابي سر سعادتي وصوت رفيع. رح احط لكم يعني. والحجاب مثل تاج فوق أي بنت مسلمة. يا خلي خلاني وين وين هالغوالي، نشفت دموع العين عم حارب لحالي، خلي خلاني عايشين الشهرة وين. okay ليش متقتلين مع بعض؟ مو محبوب بيسان ها، شخصين ثانيين انا بعرفهم يعني متقاتلين مع بعض، واضح هذا الشيء، ما بده حدا يقول لك متقاتلين، انت لحالك بتشوفهم بتعرف. ليس الفيديو الثاني. حلو؟ مو حلو. هلو، كيفكم؟ شو الاخبار؟ قومي وقفي وقفي مغرق مغرق. قومي وقفي وقفي. ايش هاللقطة هي؟ هنا عندي بينك انت وياها. ليش قاعدة؟ قومي وقفي ليك. العمى ضربك على ذنبك، قومي يلا. كثير كثير غارق، كثير غارق. وقفي. المسبح هذا 5 متر. ايه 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 طلعوا. الوان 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 الوان. لمعلومكم الالوان مو بس للشباب، للبنات وللشباب كلهم بصير الوان. رح نسوي lip sync، بس هذه تجربة. رح نسوي lip sync تحت عادي. ايه تحت بنغنيها. حطوه احتياط بلكي زبطت. يلا لا لا بندرب عليها. يلا يلا 1 2 3 يلا. بتمنى تزول ملامحك من بالي تزول. يا الله حدا ما بيعرف يتنفس تحت المي، ايش ام الغباء هذا؟ بس انا ما بعرف اتنفس تحت المي. مع القروي بدكم تعلموني؟ دارت وجهها وقامت تباوع لي، قالت لي واهلك وين سبيت. الله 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 الله. لا انه هو المهم، اهم شيء في الشهرة كلياتها انه واحد يضل محافظ على دينه وعلى كرامته وعلى ايش؟ على سترته. برافو. يعني انا ليش اقوم اعمل هيك وبعدين اعمل هيك؟ نفضي نفضي، انت عم تنفضي ولا ايش؟ طيب قلت لكم مشكوك فورا، ما صدقتوني. المهم نرجع للغنية، ايش بكون؟ عايشين الشهرة وهم ونحن بسماها نجوم، يا خلي خلاني يا فاسقين، لعنة الله عليكم، ايش هالكفر هاد؟ خليني اعيد الفيديو حتى ارشدكم لدين الايمان على السوا. يا ده بايخة. كمل. وين وين هالغوالي، نشفت دموع العين عم حارب لحالي، خلي. يعني انت ما بتعرفي تحطي التليفون غير عن طيب حبيبة قلبي وتصوري، ليش حتى تتحاشيها في وش المشاهدين؟ شو هاد يا زلمة؟ ترند كله قلة أدب. إن شاء الله الله يحرقكم بالنار، تفو عليكم. بسمع الحرق معكم. عايشين الشهرة يا الله هدول شقد بكرهن اللي بقعدوا بقارنوا إذا بتحب رونالدو حط like، وإذا بتحط ميسي حط تعليق وحط مشاركة. ويه حسبي الله ونعم الوكيل. إذا بتحبوا الله حطوا like. وبس والله هاد كان نهاية الفيديو لليوم. حطوا لنا like، وصلوا ل 100 like حتى اضل عم بعملكم فيديوهات، وان شاء الله بشوفكم فيديو جديد. تشاو.